السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم قريوش تخبال، قريوش تاع زمان، نفس البنه اللي تربينا عليها. وصفه بمقادير مضبوطة وطريقه التشكيل سهلة ومفصله خطوة بخطوة باش يخرج لكم مقرمش وبنين. خليكم معايا للتالي باش تنجحوا فيه. هنايا في قصعه نديروا كيلو فرينه، نديروا زوج مغارف خل، زيدوا معاهم مغرف صغيرة خمارة الخبز، نزيدوا زوج مغارف مايزينا، نزيدوا واحدة la levure، نزيدوا معاها بيضة، نضربوها شوية مع الخل، نخلطوا هذيك الخماره تاع الخبز و la levure، ونزيدوا مغرف la vanille. هنا نديرو شوية مزهر على هذيك البيضة والخل، ودرت 250 غرام مارغرين، والكاس اللي كيلت به المارغرين درته ماء ومزهر. وخلي الماء، انا كثرت الماء على المزهر، ديري الكاس تخلي منه الربع باه تعمريه بالمزهر. هنا نبدو نلمو في العجينة تاعنا. هنا لازم la pâte تاعك ما تجريهاش وما تخليهاش يابسة. هنا لازم تكون مليحة، ما تكونش طالقه روحها بزاف وما تكونش يابسة. هنا بعد ما لميناها ندلكوها حتى هذوك المكونات كاع يدخلوا في بعضهم. كما هنايا شوفوا هذوك النقاط الصفر هذوك تاع المارغرين ماهيش داخله كاع في la pâte. هنايا نقعدوا ندلكو فيها حتى اللي ينسجموا لنا كامل المكونات. انا نبغي ندلكها هكا مليح. انا هنا راني مسرعة الفيديو، دلكوها مليح. وانا هنايا بعد ما ندلكها ندير هذا الحربوش كيما هكا طويل، وهنايا تقطع على حساب نتيا ما كيباغي ديري les boules تاوعك. انا نبغي les boules تاوعي يكونوا صغار شوية باش ما يغبنونيش في الخدمة. هنا نقعد نلم في la pâte تاعي كيما هكا في هذو les boules. لازم تديري لهم هذه العملية، تخدميهم مليح. هنا انا نكمل كامل هذو الحبات تاوعي ونرجع معكم. هنا بعد ما كملتهم خليتهم ارتاحوا ربع ساعة. وهنا الحبة الأولى اللي خدمتها هي اللي نبدا نخدم بها. وهنا la pâte تاعنا راهي مريحة، راهي مليحة. شوفوا كيفاش راهي طرية. هنا نبدا نحل فيها. هذا التوراق الأول نبدو نديرو فيه، نحلوها شوية كيما هكا، نديرو غير شوية مايزينا ما نكثروش. هنا ما نحلوهاش بزاف، غير شوية. هنايا نديرو شوية مايزينا ونطوها على اثنين كما راكم تشوفوا، نديروهم متقابلين ونعاودو نطوها. وهنا نبدا نحل فيها. هنا رانا بين نديرو التوراق الثاني. هنا رانا نديرو في التوراق الثاني، نبدو نحلو في la pâte تاعنا هكا بشوية. هنايا نطوها، كي نكملوها نطوها، نديرلها شوية مايزينا ونطوها ونخلوها تريح ساعة ولا ساعتين. هنايا في البرد لازم تخليها هكا ساعة ولا ساعتين، وفي الصيف عندها ساعة صاي تكون واجدة للخدمة. هنايا كما قلت لكم نديروا لها شوية مايزينا ونطوها هكا ونخلوها تريح. انا خليتها ساعتين. هنا بعد ما خليتهم ارتاحوا لي كما قلت لكم ساعتين، شوفوا la pâte تاعي كي راهي طرية. هنا نبدا نخدم بها direct. هنا ندير لها شوية مايزينا ونبدا نحل فيها. هنا انايا نحلها غير شوية ونديها لل machine، نحلها في ال numéro 3 ونزيد في ال numéro 4، والرقم 4 هو اخر رقم نحلو فيه la pâte تاعنا. هنايا في هذه الكرتونه هنايا الطول 12 والعرض 11.5. هنا نبدو نشكلو في الحبات تاوعنا. انا بهذا الكرتونه ويخرجوا لي الحبات كامل كيف كيف. يعني ماشي حبه صغيرة وحبه كبيرة. وهذو les chutes باش ما يغبنوكمش ديروهم في la pâte اللي راكم خادمينها، يعني لاني خادمتها انا وخلتها تريح، ونخليها هي التالية نعمر فيها كامل les chutes تاع الحبات تاوعي، ونخليها هي التالية اللي نخدمها باش هذوك les chutes يعاودوا يروبوزونا ونخدموا بهم. هنايا باش ما ديريش شريط صغير وشريط كبير، ديروا كيما انا درت، وزنت الاشرطة تاوعي بالجراره وهكا جاوني كامل الاشرطة كيف كيف. وهنا لازم ديري اربع اشرطه والخامس يعني راكي قاطعه فيه، يعني في الوسط اربع اشرطه. هنايا باش ما تغبنكمش la pâte تاعكم لازم تكمليها كامل وتبدي تخبلي في القريوش تاعك. هنايا نرفدو الحبة تاعنا، شوفوا نرفدو شريط ونخلو واحد، نرفدو الزاوج ونخلو الثالث هكا، ومن بعد شوفوا ندخلو صباعنا، ندخلو هنا هكا صباعنا ونقبضو هذوك الاطراف ونزيرو عليهم كيما انايا درت. شوفوا كي زيرت عليهم ونجبدوهم ونحطو، ومن بعد نقعدو نسقمو فيها هكا ونرفدو في هذوك الاشرطة تاعها ونوكفو فيهم. وهنا الاطراف تاعها اذا جاوكم كبار بزاف هكا نزيرو عليهم باش ما يحلوناش في المقله، ولا جاوكم كبار بزاف تقلعوهم بالجراره. هنا نزيد معكم الحبة الزاوجه، شوفوا كيفاش درت، حليت la pâte تاعي ورفدت وحده وخليت وحده، زدت رفدت وحده وخليت وحده، ومن بعد دخلت صباعي للزوج ورفدت هذوك الاطراف زيرت عليهم وجبدتهم، ونحطوها فوق plan de travail ونبدو نسقمو في هذوك الاطراف تاعها. شوفوا كيفاش رانا نسقمو فيهم ويعني ونوقفوا فيهم، لازم يجوكم واقفين باش تجي الحبة تاعكم شابه. وهنا شوفوا نجيبوا الجراره تاعنا، هنايا جاوني الاطراف تاعها كبار راني نسقم فيهم. هنا نزيدوا الحبة الثالثة، هنايا نكملها معاكم باش كامل تنجحوا فيه. هنا نحلوا la pâte تاعنا، نرفدوا وحده كما وريتكم في الحبات الاولى، نرفدوا وحده ونخلو وحده، ومن بعد نزيروا على الاطراف ونجبدوهم، ومن بعد نحطوا ونقعدوا نسقموا في الاطراف تاعها هكا ونوقفوا فيهم. انا هنايا خليتها لكم كيما هكا، ما بغيتش نسرع الفيديو، بغيتكم كامل تنجحوا فيه وتعلموا التخبال تاع القريوش. هنايا نزيرو هكا على الاطراف، واللي تكون مكثره المايزينا دير بال pinceau، ديرة في الماء ولا في بياض البيض، وتمسح الاطراف هذوك وتزير عليهم هكا ما ينحلولهاش. هنايا نديهم نقليهم. الزيت تاعنا لازم يكون على نار متوسطه، يكون حامي، والحبه تاعنا كي نحطوها ما لازمش نرفدوها. هنايا نوري لكم الزيت هنايا في المقله، انا déjà كنت نطيب. شوفوا الحبة كيفاش نرفدها بليديا للزوج باش ما نضيعش الديكور تاعها، ونطلقها هكا في الزيت، نخليها حتى تتنفخ وتطلع فوق الزيت، عاد باه نبدا نرمي عليها في الزيت باه تتنفخ من الفوق. شوفوا نزيد ندير معكم حبه واحدة اخرى هكا، نرفدها و direct نديرها في الزيت. انا نبغي القريوش كيما هكا صفر، ما نبغيش يكون احمر ولا ابيض. هنا نقرا الحبة تاوعي حتى من يطلعوا فوق الزيت، يتنفخوا يطلعوا باش نبدا نقيس عليهم في الزيت. شوفوا ها كيما قلت لكم نبدا نقيس عليهم في الزيت دروك، ومن بعد نقلبهم قبل لا يطيبوا نقلبهم. انا نخلي القريوش تاعي يطيب ونرجع معكم. وهنا بعد ما طاب لي القريوش تاعي، شوفوا كيفاش خرج. انا نبغي هكا اصفر، شوفوا خرج ما شاء الله. هنا نجيبوا الحسل، انا درت الحسل هنايا في الطاجين، درته فوق الغاز. شوفوا هذاك البخار اللي يديره الحسل، خليته فوق الغاز حتى اللي بغى يغلي وحبست عليه الغاز، يعني ما خليتهش يغلي. وهنايا نجيبوا الحبة تاع القريوش تاعنا نديروهم في العسل، ما نخلوهمش بزاف، même pas دقيقة ولا زوج ونقلعوهم. هنا نعسلو القريوش تاعنا مليح، نقلبوه على الجوايه للزوج. هنا نخلي القريوش تاعي يتشرب مليح العسل ونرجع معكم. وهنا بعد ما كملت كامل الكمية اللي كانت عندي، انا خرجت لي هذيك الكمية، خرجت لي 32 حبه بهذوك les chutes بكل شيء. انا مبقى لي نقول لكم تبقاو على خير وتهلاو في رواحكم، واللي ماش مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس باه يوصلكم كل جديد، وما تبخلوش عليا بال j'aime وال commentaire.